غالب الخفاجي. تأسف بالحادث. عزيزي. حبيبي. فدوى لعينك القصيدة مال حادث. انا خادمك علاوي، طبعا فدوى القصيدة العين. بعيدا عن الشعر، القصيدة موضوعية. الله يسلمك. وما انا طلبتها انا بخدمتك. الله يسلمك خادم الحسين حبيبي. يقول مو بي الذنب علاوي، مو بي الذنب على الجاي بي يصير. حظ من الزغر وياي ما قاعد. مو بي الذنب على الجاي بي يصير، حظ من الزغر وياي ما ما قاعد. قاعد. لا انا اللي اتيها بصحراء لو الليل، ولا انا الخذا وحقه بحكي البارد، بس هي المصيبة الدنيا هم محظوظ. اي بالله. ومن عند الفقر ما اعرف ايش رايك. ايش رايك؟ لا كاتل لسيد، لا مأذن انسان، لا عند الطمع، لا كره، لا حاقد. اقول ان بلكي تفرج والعمر خلصان ويوضحني الفقر كل ما احظ زايد. الله ولا حد. اتوقع مرة امشي وصادفت مصباح، اجيت اركض عليه واستشهد المارد. واذا اريد اشتري حاجة واطب للسوق قبل لا اساله بيش القى السعر زايد. الله الله. رغم كل ذن عجبك ما نذن راس. معدل. يعني من زغر احب الهيبة القائد. معدل اخوي، فدوى لعينك، الله يسلمك. ما حافظ. الله يحفظك. طيب.